ما بتحلم فيها ولو على قطع هالرقبة. بوسها وانت الكسبان، بوسة رجل كبير بتكبرك. هي البوسة مفتاح سترتك، بتعرف ليش؟ لحتى تعرف قيمتك. وقت اللي بتعرف قيمتك بتعيش مرتاح، بس تعطي حالك أكبر من حجمك المشاكل بتبلش تنزل عليك مثل زخ المطر. ولك عبدو. هذا الشيء بيرضي ربك يا ابو حمزة؟ بيرضيني ليه؟ بدك تعيش مرتاح بتبوسها مثل الذليل، ما بدك تاخذ بنتك وبتنقلع انت وياها برات الحارة وان شاء الله بتنقبروا. البوسة كفت عنك شر كبير ولك يا عبدو. بتعرف ليش؟ لحتى ما تتفرعن، لأنه إذا تفرعنت راسك رح أمعطه بالزبل. والله يرضى عليك، حسك ما بدي إياه يطلع، فهمت ولك؟ يا رجال كل شي صار اليوم بينقبر بأرضه، كله على نصته، ما في شي بيطلع برات هذا الباب.